بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حذر الله جل وعلا من كيد الشيطان في آيات عديدة، وبين أن كيده مهما عظم فإنه كيد ضعيف يستطيع الإنسان أن يتغلب عليه. لكن المشكلة ليس هنا، المشكلة هو أن يعرف الإنسان أين مداخل الشيطان وكيف يصل بمكره إلى الإنسان. وقد حصر العلماء مداخل الشيطان للإنسان فبلغت عندهم 6 مداخل، وبعضهم أضاف مدخلا سابعا. هذه المداخل هي الأبواب الرئيسية التي يدخل الشيطان وينفذ منها إلى الإنسان لكي يضله أو يوقعه فيما يريد، ويندرج تحتها أمور كثيرة عديدة، لكنها في النهاية ترجع إلى هذه الأمور ال6. أولها هو الكفر والإشراك بالله جل وعلا. وقد ثبت في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لما شكي إليه الصحابة أن أحدهم يجد الشيء في نفسه لو انطبقت السماوات على الأرض خير له من أن يتكلم به، قال ذاك صريح الإيمان. يأتي الشيطان فيتدرج معك، يقول لك من خلق كذا من خلق كذا، حتى يصل بك إلى الله جل وعلا فيقول لك من خلق الله. لما وجد الصحابة ذلك شكوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لهم ذاك صريح الإيمان. ما هو صريح الإيمان؟ ليس فعل الشيطان، وإنما الخوف من أن يتكلم الإنسان بما يجد في صدره، فإن ذلك دليل الإيمان. وفي الحديث الآخر رواية الأخرى قال فإذا بلغ ذلك فليستعذ بالله من الشيطان الرجيم ولينتهي. لينتهي عن هذا التفكير ويحاول أن يشغل نفسه بأمر آخر أو بعبادة أو طاعة. الشيطان لا يأتي مباشرة إليك ليقول لك اكفر، وإنما يحاول التدرج بك شيئا فشيئا ليصل بك إلى الإلحاد أو ليصل بك إلى الشرك بالله. والشرك كما تعلمون قرين الكفر، وقد قال الله جل وعلا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وإذا أتى الإنسان عن طريق الشرك فإنه لا يقول له اشرك بالله، وإنما يدخل له أحيانا من مداخل إيمانية. يقول له أولياء الله هم المقربون منه، وقد أثبت الله ولايتهم في كتابه وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا ما اطمأن الإنسان لذلك يأتيه فيقول له لماذا يا أخي لا تقترب منهم، فإن القرب منهم طاعة. ثم يأتيه بعد ذلك شيئا فشيئا حتى يقول له لماذا لا تسألهم فهم مقربون، استغث بهم فسيتحقق لك ما يريد، وهكذا حتى يوقعك في الشرك بالله جل وعلا. إن استطاع الشيطان أن يأتي للإنسان من هذا المدخل كان ذلك منتهى سعادته وارتاحه، لأنكم كما تعلمون إذا مات الإنسان على ذلك فإنه لا أمل له في دخول الجنة مطلقا، فعند ذلك يجد الشيطان أتباعا له يملؤون جهنم. فإذا عجز الشيطان عن الدخول من هذا المدخل الأول فإنه يأتي للإنسان من طريق البدعة، والبدعة
أخطر شيء على الإنسان، بل هي أخطر من كبائر الذنوب. ذلك أن الإنسان عندما يفعل البدعة إنما يقصد بها إيش؟ الطاعة والتقرب إلى الله، فلا يخطر على الإنسان أنه يفعل شيئا عظيما، وإنما يعتقد أنه يتقرب إلى ربه جل وعلا. أما الذي يفعل الكبيرة فإنه يعلم أنه على ذنب وأنه على خطر عظيم، ولذلك تجد أن المبتدعة قلما يرجعون إلى الحق، بينما العصاة يرجعون إلى الحق، إذ أن المبتدعة يرون أنهم على صواب وأنهم سائرون إلى الله في معتقدهم، أما العصاة فيعلمون أنهم على خطأ. وإذا أيقن الإنسان في يوم من الأيام أنه على خطأ كان إمكانية رجوعه إلى الحق وإلى الصواب أقرب. يحسن الشيطان البدعة في الإنسان ويوهمه بأن ذلك طاعة لله ورسوله، وينسيه قول الله جل وعلا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وينسيه قول النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وينسيه قول الله جل وعلا: قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. هذه المصيبة الكبرى. في النهاية أعمال المبتدعة مردودة عليهم ومآلهم إلى النار لعصيانهم لله جل وعلا. ثم هم يختلفون في بدعتهم، فقد يرتقي بهم إلى بدعة مكفرة، وقد لا يستطيع منهم إلا بدعة محرمة توصلهم إلى النار. فإن هو عجز عن ذلك ووجد منهم اتباعا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم وعدم تزيد أو خروج عليه، أتاهم من طريق الكبائر، وكبائر الذنوب هي الموبقة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ابتلي بهذه القاذورات، ويقصد كبائر الذنوب، فستره الله فليستر على نفسه، ومن عوقب في الدنيا فهو كفارة له. الشيطان يأتي للإنسان في هذا الباب بحسب طبيعته وبحسب ميوله، فتجد أحدهم يأتيه عن طريق المال ليوقعه في الربا أو في السرقة أو في أكل أموال الناس بالباطل، فإن كان لا همة له في مجال المال أتاه من طريق النساء فأوقعه في الزنا ونحو ذلك، وهو لا يوقعه أيضا مباشرة، وإنما يتدرج معه شيئا فشيئا. كلكم يعرف حديث النبي صلى الله عليه وسلم في قصة راهب من بني إسرائيل الذي يقال له دروس. هذا الراهب كان مختل في صومعته لا يخرج للناس أبدا، متعبدا لله جل وعلا، لكن الشيطان ضل به شيئا فشيئا حتى أوقعه في الكفر فسجد لغير الله ثم مات على ذلك. وكانت البداية باختصار شديد لأن القصة طويلة، أن أولئك الإخوة الذين أرادوا الجهاد في سبيل الله وأتوا ووضعوا أختهم عنده، كانت البداية أنه قال له: لا بد لك أن تحدثها وتؤانسها ولا تتركها في وحشتها. ثم أخذ يتدرج به شيئا فشيئا حتى زنى بها، فلما زنى بها وحملت قال: الآن تفتضح فاقتلها، فارتكب كبيرة أخرى بقتله لتلك المرأة وجليلها ودفنها. ثم جاءه عندما كشف أمره فقال له: أنا الذي أوقعتك في كل ما سبق، فإن سجدت لي سجدة أخرجتك مما أنت فيه. فسجد له فمات على الكفر.
انظر كيف يتدرج به الشيطان حتى يوقعه في تلك المصائب العظيمة. إن وجد من المؤمن صلابة فلم يستطع إيقاعه في كبائر الذنوب فإنه يأتيه من باب الصغائر، والصغائر أمرها واسع. لا يزال يقول للمسلم: هذا ذنب صغير يا أخي يغفره الله لك، وهذا أمره يسير، وهذا ذنب مختلف فيه، وهكذا حتى يستسيغ المسلم الذنوب فتحيط به فتهلكه. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: إياكم ومحقرات الذنوب فإنهن يجتمعن على المرء حتى يهلكن. وقال في الرواية الأخرى: فإنما مثل ذلك، أي مثل الذنوب الصغيرة وإهلاكها للإنسان، كمثل قوم نزلوا بأرض فلات، يعني في الصحراء، فأرادوا أن ينضجوا طعامهم، فأتى هذا بعود وهذا بعود وثالث بعود حتى اجتمعت تلك العيدان الصغيرة، فأوقدوا فيها النار فأنضجوا طعاما. وتعلمون أن العيدان لا يمكن أن تنتج طعاما بمفردها، لكنها لما اجتمعت وأصبحت كومة عظيمة استطاعوا أن ينقذوا نارا وينضجوا طعاما. فهكذا الذنوب، ذنب وآخر وثالث ورابع حتى تجتمع عليك الذنوب فتكون سببا في هلاك. فإذا عجز الشيطان عن هذا الباب فإنه يأتيك من باب المباحات، والمباحات أمرها أوسع بكثير من باب الصغائر. يجد في الإنسان قوة على العبادة والطاعة ولا يستطيع أن ينفذ منه لمعصية الله جل وعلا، فيجده يحسن له المباحات فيشغله بها عن الطاعات. يأتي فيقول له: يا أخي لما تتعب نفسك؟ سافر وخذ قسطا من الراحة وسح في أرض الله جل وعلا وتفكر في تلك الشعوب والمناطق. فيسافر ويسافر ويسافر فيشغله عن الطاعة والعبادة شيئا فشيئا. أو يأتيه فيحبب له الجلوس إلى الآخرين والأنس بهم ومدارسة أحوالهم، فيجلس معهم ويطول الجلوس فيشغله عن قيام الليل أو يشغله عن السنن. وهكذا يبدأ يشغل الإنسان بالمباحات، ليس بشيء حرام، لكنه لما أشغله بها صرفه عن طاعة الله جل وعلا وعن الاستكثار من نوافل، وبذلك يكون هذا المسلم قد خسر شيئا كثيرا. فإن عجز عن ذلك وعلم أن هذا الشخص وهذا الصالح لا يستجيب لمثل هذه الأمور، دخله من باب خفي جدا، وهو باب المفاضلة بين الأعمال، فيشغله بالمفضول عن الفاضل. الشيطان لا بد أن ينال منه، لا يريد أن يكسب أكبر قدر من الحسنات، لكن هذا العبد الصالح مقبل على ربه فيشغله بما هو أقل أجرا وأكثر عملا. يأتيه فيقول له: يا أخي تفرغ للعبادة، ما لك ولنشر العلم، ما لك وللحديث مع الناس وتوجيههم، عبادتك لنفسك أفضل. فيتجده ينصرف إلى عبادة نفسه وينسى نشر العلم أو ينشغل عنه بنشر العلم، مع أن نشر العلم إذا صاحبه الإخلاص كان أفضل بكثير من الطاعات الفردية. وقد قلنا قبل ذلك إن أبا بكر رضي الله عنه ومثله من كبار الصحابة إنما علت منزلتهم لما انشغلوا بأمر الناس عن أمر أنفسهم. أو يأتيه فيفرغه بعبادات ويشغله بذلك عن عبادات أفضل منها. كلكم يعلم حديث النبي صلى الله عليه وسلم: الساعي على الأرملة والمسكين كالقائم لا يفطر والصائم لا يفطر، لكنه يشغله عن هذا الحديث فيقول له: أقبل على ربك، صم نهارك وقم ليلك. فإذا ما فعل ذلك
نسي الأرملة التي بجانبه فلم يرعى لها حقا ولم يسعى في مصالحها فيفوته بذلك خير كثير. أو يأتيه في مجال الذكر فيشغله ببعض الذكر عن الآخر. وكلكم يعلم حديث جويرية رضي الله عنها أم المؤمنين لما صلت الفجر وجلست في مكانها تذكر الله تعالى، وخرج النبي صلى الله عليه وسلم ولم يرجع إلا في الضحى بعد أن تعالى النهار، فقال لها: أما زلت في مكانك هذا؟ قالت: نعم. قال: أما إني قلت بعدك كلمات لو وزنت بما قلتيه لوزنتهن، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته، وكررها 3، فيشغله بذلك عن هذا الذكر ويجعله ينشغل بالذكر الآخر الذي لا يحقق له هذا الأجر. فإذا ما وجده عصيا على ذلك منتبها لنفسه عنده من العلم ما يستطيع أن يمتنع عن إشغاله بذلك، فإنه يأتيه من باب عجيب، وهو الباب السابع الذي أردفه بعض العلماء، وهو أنه يغري به قومه وأهله والسفهاء منه فيعتدون عليه بالكلام وبسيء الأخلاق سيء الفعال. وهذا الطريق الوحيد الذي يسلك منه الشيطان للأولياء والصالحين، وسلكه للأنبياء قبل ذلك. الشيطان لم يستطع أن يدخل للأنبياء من أي باب من الأبواب الستة السابقة، فدخل لهم من الباب السابع حيث أغرى بهم قومهم وسفهاءهم، فأخذوا يشنعون عليه في الكلام ويسبونه ويعتدون عليه. قد تقول: ماذا يستفيد الشيطان من هذا المدخل؟ يكفي أنه يشوش عليك، فتجد الإنسان إذا أوذي من أهله أو من قومه دخل إلى الصلاة وهو مشوش، دخل إلى طاعة ربه وعنده فكر مشوش، لم يستطع أن يؤدي ما ينبغي أن يؤديه على الوجه الأكمل، فيحاول الشيطان أن ينال منه ولو بالشيء اليسير جدا، وقل من ينجو من ذلك. الخلاصة أن الشيطان للإنسان مداخل متعددة جمعناها في هذه الأمور. كلما أغلقت بابا عليك أن تنتبه للباب الذي هو أقل منه، فإن الشيطان ينتقل إليك. إذا لم يستطع لك من أوسع الأبواب جاءك مما هو أقل منه، وهكذا حتى يأتي إليك من أقل باب ممكن مما تغفل أنت عنه وعن إغلاقه وإحكامه فيدخل إليك منه. وقد يبدأ بالإنسان من أقل الأبواب إذا وجده عصيا، ثم يبدأ يصعد به شيئا فشيئا إذا استجاب له. وهو حديث الصحابي الذي اشتكى إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن الشيطان يأتيه فيلبس عليه صلاته، قال: ذاك شيطان يقال له خنزب، فإذا جاءك فاتفل عن يسارك واستعذ بالله من الشيطان الرجيم. قال: ففعلت ذلك فأذهبه الله عني. لما سار إلى إغلاق هذا الباب لم يستطع الشيطان أن يلج منه ولا لما هو أعلى منه، لكنه قد يلج من باب أصغر منه يخفى على الإنسان إغلاقه فينفذ منه الشيطان، ثم يحاول السيطرة عليك. تذكر أن كيد الشيطان ضعيفة، وأن صرفه تكون بالاستعاذة بالله من الشيطان الرجيم، وأن العلم يساعد على ذلك، وأن قربك من ربك يعينك على ذلك، وأن تيقظك الدائم وعدم الغفلة يؤدي بك إلى إغلاق هذه الأبواب كلها. نسأل الله جل وعلا أن يعصمنا من كيد الشيطان وأن يوفقنا لطاعته، كما نسأله العون على مرضاته. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.